هلا والله. امور شنو؟ اه والله. ما عندي خبر شيني. شين؟ اي والله. كده يقول. بضاعة خسرت. خسرت. او بعد انا ما عندي وقت شغل اخوي، تمشي لرئيس تقابل، انا ما عندي وقت شغل. الله يرضى عليك، اي حاجة على الرئيس انا مستعد اكفيها بمزاج، عليك النبي الرئيس الله يرضى عليك. هسه انت مالك خايف وقاعد ترجي كده؟ انت الرئيس قابلته وشفته ولا؟ ولا داير اشوف، انا زوليد داير. هذا اخوي والله اقول لك حاجة، الرئيس. الله يرضى عليك الرئيس، الموضوع ده خليه بيناتنا بس، عليك النبي خليه بيناتنا. كده راح راح وراي، انت راح للرئيس. لا الرئيس، لا الرئيس لا. راح راح وراي، تعال تعال قابل الرئيس تعال. الو، طيب. وهلا تو ترى في كده نشوف. 75 80 75 75 مليار، ايوه. جواي. وهلا تو. تمام والله يا زول، تمام. كده دقيقة دقيقة يعني. الرئيس الجدوم ذاتك الرئيس دار ترضع. في شنو انت ربعي؟ يا حبيبنا، ما ليه انت قاعد تجوط يا اخي؟ انت حاليا في مكتب الرئيس يا هاي مكتبه هاي، لكن ده ولاد ولا هنا؟ هاك يا أستاذ. عندك مكالمة. الو، مرحب، كيف الاخبار؟ ان شاء الله طيب. يا زفت، انت نحن قلنا الموضوع ده 90 مليار ما ينقص جنيه يا اخي، ده شنو ده يا اخي؟ ده تليفونك. كذاب والله كذاب. الرفاع ده منو؟ ده ما العامل الجديد اللي جبتوه له خسر البضاعة يا ريس. اها، ده اللي خسر البضاعة. اقعد. ما اقعد، ما تقول لي اسف بعد اللي ده وقلة الادب، وجاي وده ود الرئيس وده خالة الرئيس وخسر بضاعتي وجاي ها. انا ما عارفك انت الرئيس، انت انا عارفك انت الرئيس، انا ما كان خسر. بالله؟ كان اكلتها. ما ياس الرفاعي. أيوة. اسمه شنو يا الرفاعي شنو؟ انا اصلا ناس الحلة بقول ده اسمه صدام ولا منو ما عارف. لا، ناس الحلة بقول لي الورل وفي يا ورل. مسجل بالخليج. ايوه، امنيتك الاخيرة شنو يا ورل؟ جيبوا لي تاني كيس بامبرز.